انا سميتي الفنانة المطربه الفنانة زوزو، فهمتي؟ قلت لك شحال من مرة اصلا. وعندي موهبة ديال الغناء، اكتشفوني الجيران ملي كيكونوا ناعسين بالليل كيسمعوني كنفجر، فهمتي؟ كنفجر في الصوت ديالي، كيدقوا عليا من الحيوط ومن البيبان وداك الشيء، وكنعرف ان عجبهم الصوت ديالي، هما اللي شجعوني، فهمتي؟ ملي كنشوفهم كيدقوا عليا بزاف صافي فهمت راسي بانني عندي من نعطي، عندي ما نقول. مادام كيدقوا عليا وفايقين من النعاس على قبلي في نصاصة الليل وكيدقوا وكيغوتوا وكنسمع خواتهم كيشجعوني من ديورهم، لا ماشي كيتبراو. دابا كيعجبهم صوتي باش عرفتها، كيبقاو يضربوا يضربوا يضربوا، كنسمع باق راق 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 زداف فاق، وقيلا كيضربوا بالماعن وداك الشيء من شدة الاعجاب، من شدة الاعجاب، وكنسمع واه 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 كيشجعوني بحال داك الشيء كانوا كيديروا ام كلثوم، فهمتي؟ بحال هكاك. دابا نوع الموسيقى اللي كنغني داكشي الرومانسي بالجد، بحال كنقول بابا رفيل خرطومه طويل، مرة في حين زارنا الفيل الطويل، الفيل. كنبقى الليل كله كنقول حتى الفجر، حتى كيصبح الصباح وانا كنصيح وكنغوت، فهمتيني؟ وتواضعت وجيت دابا جيت عندكم انايا للبرنامج باش نبين المواهب ديالي، فهمتيني اختي؟ ايوا قدريني وقدروني، قدروني وشجعوني، عطوني جوائز.